أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم وقال يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قال في مؤمن ما ليس فيه أسكنه الله مطلق الخبال وإن عصارة أهل النار. وعن سهل بن معاذ عن أبيه رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رمى مسلما بشيء يريد شينه حبسه الله على جسر جهنم حتى يخرج مما قال. معاشر المسلمين، إن الله قد حرم